السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم محمد من قناة لغة المنافذة الروحانية. لكم عن قصة جذع النخل وحنينه لحضرة النبي صلى الله عليه وسلم. يعني كلما النبي صلى الله عليه وسلم كلما كان يصلي كان يجلس على جذع النخل ويلقي الخطبة على المصلين، فكان عندما ينزل من على الجذع كان يبكي الجذع بكاء شديدا، إن الرسول صلى الله عليه وسلم تنحى من عليه. قال الإمام الحافظ الرامي في سننه عن بريرة عن أبيه قال: كان صلى الله عليه وسلم إذا خطب قام فأطال القيام، فكان نبي الله صلى الله عليه وسلم يطول عليه قيامه، فأتى بجذع نخلة فحفر له وأقيم إلى جانبه قائما للنبي صلى الله عليه وسلم. إذا خطب فطال القيام عليه استند إليه فاتكأ عليه، فبصر به رجل كان ورد المدينة فرآه قائما إلى جنب ذلك الجذع، فقال لمن يليه من الناس: لو أعلم أن محمدا يحمدنا في شيء يرفق به لصنعت له مجلسا يقوم عليه، فإن شاء جلس ما شاء وإن شاء قام. فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ائتوني به. فأتوا بهذا الرجل فأمرنا أن يصنع له هذه المراقي الثلاث أو الأربع. هي الآن في منبر المدينة. فترك النبي صلى الله عليه وسلم الجذع وعمد إلى هذه التي صنعت له، فزع الجذع النخل فحن كما تحن الناقة حين فارقه النبي صلى الله عليه وسلم. فقال بريرة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم حين سمع حنين الجذع رجع إليه فوضع يديه عليه وقال: اختر أن أغرسك في المكان الذي أنا فيه فتكون كما كنت، وإن شئت أغرسك في جنة فتشرب منها من أنهارها وعيونها فيحسن نبتك وتثمر فيأكل أولياء الله من ثمرتك ونخلك. وقال أنه سمع من النبي صلى الله عليه وسلم ويقول له: نعم. فسكن الجذع فذهب. وفي رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو لم ألتزمه لحن إلى يوم القيامة. روى أن سيدنا عمر بن الخطاب صلى الله عليه وسلم سمع بعد انتقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يبكي ويقول: بأبي أنت وأمي يا رسول الله، لقد كان جذع تخطب الناس عليها، فلما كسر الناس اتخذت منبرا لتسمعهم، فحن الجذع لفراقك حتى جعلت يداك عليه فسكت، فأمتك أولى بالحنين إليك. من معجزات الرسول صلى الله عليه وسلم
لو عجبك الفيديو دوس لايك واشتراك، واطلب منكم ان توصلوا هذا الفيديو الى 1000 لايك عشان نقدم المزيد من الفيديوهات لكي يستفيد كل مستمع على قناتي. لكم جزيل الشكر والاحترام. عجبك الفيديو دوس لايك واشتراك وفعل زر الجرس ليوصلك المزيد من فيديوهاتنا. نحن متميزون دائما وأبدا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.